الكريم. يشاركنا الشاعر القدير غازي البراك صاحب موقع منتدى الجميع وصوت عبس، فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. ألف مبروك للعريس، الله يسعده في الدنيا والآخرة. تمنيت أني مصلح قصيدة مشاركة وهو يستاهل، ولكن يعذرني، الله يديم له الأفراح والمسرات. أنا عندي قصيدة اجتماعية. يا كاتب الشعر وزن الشعر قيفانه، شعر بلا قاف هرجة للمساكين. يا الشعر زانت بيوته واحكم اوزانه، الشاعر اللي يعرف الزين والشيني، ما هو طالب شهادة ناس تعبانة، يكفي شهادة شواعير قديميني. والمدح باللي يصير المدح برهانه، لا خير في مدح ماله براهيني. والدين والشكر لله ولي الكون سبحانه، ثم الشكر للسعود اللي على الدين. الخير ما سكروا دربه بيبانه، والشر حطوا على دربه عناويني. اللي يبى الشر يلقى الشر بوزانه، لكن ترى الشر تحكمها القوانين. يا مشعل النار راسك وسط دخانه، وين انت رايح مع دروب الشياطين؟ يا ضايع الفكر يا دانه على دانه، قدامك السيف وسهوم السلاطين. اللي يبى العز يسمع قول شيبانه، الشعب مجرب الشدات والليني، مرت عليها السنين وشافت عيانه. عجايب الوقت واسلوب المعاديني، والدين معروف كل الخير عنوانه، سنة محمد وغيره مالنا ديني. سلامتكم.